استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. بابا، شو انت عايف الدراسة؟ صاير مؤمن براسنا. عبادين رمضان، مو عندك امتحان كيمياء؟ ما تقوم تقرأ؟ لا لا. هو علا شبيك وسم. يعني تخيل اعوف القرآن على مود اقرا كيمياء؟ ما تصير هاي مدرهم. هاي خطوة الابتعاد عن الدين. شوف باوع، اريد نصلي ونريد نصوم، شلون؟ يلا دوام الغول غول غول. انت منين لك هاي الكلاوات؟ اقول لك مهيمن، اليوم ايش عندك بال coffee تشرب نرجيله؟ اني لا يابا، خاف متوهم. انا اصلا لا ادخن نرجيله ولا ادخل coffee. بالله دي خابر لي صاحبك وافتح مايك، خل اتاكد. ها، هسه راح اخابره. لا لا، لا تغلط، عيب. قول مساء الخير، قول مرحبا. اشو بالله اعطيني اياه، خلي احكي اياه. الو عيني، بلا زحمه، تقدر تقول لي مهيمن ويا ما جاي يمشي هاي الفتره؟ ويا ما جاي يلتقي؟ يعني انا احكي لك الزمره اللي امشي وياها. الزمرة ايه. تسع نفرات. كلكم؟ تسعتنا نشرب ونكبسل، واللي يمشي انا ما يشرب ما يكبسل ما نلفي. تعال تعال، شوف بابا، هي وضعيه، هي هاي، شوف شوف هي وضعيه. يا ناس يا عالم، تبرعوا لهم والله. طلعوني طلعوني، راح اعطي فلوس، راح اعطي فلوس. جبت لهم اكل، جبت لهم اكل. هاي فلوس فلوس، لازم تتبرعوا لهم. هاي اكل، هاي اكل. هاي لازم تتبرعوا. صورني صورني صورني. هذا بطل الزيت برمضان. يطشب يطشب يطشب. تبرعت انا، تبرعت. تعال تعصب منه، هذا بطل تعصب منه. برمضان تاكلون بيه. اعطينا راسك ابوسه، صور. هذا اكل هذا. راسك. صور صور صور. صور خدمتك انا. هاي لازم تتبرعون يا ناس يا عالم، تبرعوا. هاي الفقرة. يا ناس. شباب تبرعوا. خلاص في مليون، في مليون مشاهده، يلا. بس وقف هيك، حينقطع سبيل معروف. لا، ما راح ينقطع. ماكو داعي تصورون وترقصون على جراح الفقراء. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول: رجل تصدق صدقة فلا تعلم شماله ما أنفقت يمينه. صدقة السر تطفئ غضب الرب. امير المؤمنين عليه السلام كان يتلثم ويوزع الفقراء حتى لا حد يعرفه، لان هذا يعتبر رياء. فإذا تتبرع، تبرع لله، مو على مود العالم. Но никак иначе, слезы на щеках. Ты че, дура, плачешь? А угадай, что с тобой случилось? Пропустила сериал. Просто.